السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس. المهم بزاف امهات نشوفهم يدخلوا الفيسبوك ويدومونديو اسمه الوصفات تاع السعله ولا السيرو وكاع. وهاد الظاهره هاد اليامات بزاف ولاو يمدوا هاد لي بومب. وانا ديجا واحده من ولادي كيديو هاد لي اسمه لي بومب هادو. عاملك كيما يقولوا عندهم هاد البخاخات هادو. دوكا من نهار عطيت لهم واحد الوصفه راني خلاص. قال لي طبيب نحي لهم هاد لي بومب. صافي هادو خلاص وليت ما نستعملهمش. حبيت بك ننصحكم، هي ماشي حاجه يعني شغل اللي واعره ولا تكون كاع يدك كل واحد عنده في الدار. هاي لك لو اسمه لويزا. هذه هي لويزا مع اسمه مع القرنفل. هاوليك مع القرنفل. وانا نزيد ندير العسل. دوك نتيا حبيتي ديري العسل ولا حبيتي ديري انا العسل الحر، سينو ديري هذاك تاع الشيفه. كاين العسل في الجزائر هذاك تاع الشيفه. ولا حبيتي باسكو انا من والله ما ندير بزاف، انا ليا اللي ندير العسل الحر. بصح الدراري ندير لهم السكر باسكو راح تبدل لهم لو غو تاع التيزانه. صافي ندير لهم السكر، ندير لهم شويه سكر. بون هذيك هي. خليت الماء يتغلى وشللت سوسير. غسلت اسمه التيزانه تاعي، الوراق تاع التيزانه غسلتهم. هامليك وراني هامليك. بالنسبه للقرنفل مليح للدراري اللي من تحت العامين. من تحت العامين ولا ديروا لهم واحد 4 هكذاك تاع قرنفل. 4 تكفيهم، ما ديروا لهمش بزاف. من فوق العامين، عامين 3 سنين تقدروا ديروا لهم تقدروا ديروا لهم هكذايا واحد 20 حبه. ولا تقدروا ديروا لهم ديروا لهم قرنفل 20 حبه. انا ولادي توجور هذا هكذا ندير لهم. بون هاني غسلتو تاني هذاك القرنفل. هاوليك هاوليك ونخليه يتغلى. هذيك جست برك نخلطهم. شوفوا تاني انا من الفوق عامين تاني، من الفوق عامين تاني والله. انا كنت ندير لهم مام شويه زعتر، ندير لهم شويه مغرفه صغيره بك هكذايا ماشي معمره نص. من الفوق عامين ندير لهم شويه زعتر. نزيد لهم شويه زعتر شتوه مليح للريح وكاع يديك الصدر وكاع يديك. وندير لهم هذه هي. وندير لهم صافي من الفوق عامين. من تحت العامين ما نديرلهمش زعتر، ندير غير هكا قرنفل وتيزانه. ونخليها تتغلى مليح. نخليها سيسا نخليها تتغلى مليح. ومن بعد واش ديري كي تتغلى مليح كاع يديك. نحي على النار وخليها خليها ترتاح. التيزانه تاعك خليها ترتاح. باسكو علاه لازم تخليو هذاك القرنفل يطلق شويه الحروريه تاعو. باسكو الصح كاع يديك ماشي هي هاد التيزانه، سي القرنفل هو الصح. وهاد الوصفه والله العظيم غير راهي متجربه في يعني في ولادي قبل ما نعطيها لكم. مام يعني العجايز مساكن اللي عندهم السعله ولا ما يسعلوا بزاف ولا راهي هاد الوصفه بزاف مليحه. نحيوها سيسير نحيوها على النار وخليوه هذاك القرنفل يطلق شويه الريحه تاعو. يطلق القرنفل يطلق شويه يا ربي واحد 10 دقائق. ما 10 دقائق انا ما نقدرش نستنى 10 دقائق باش ما يقعدش بزاف فيديو. ونحط هايليك هاي نصفيها. هايليك التيزانه تاعكم انا ما خليتهاش تقعد 10 دقائق، خليتها برك تقعد شويه. راني عاودت وليت لكم خليتها واحد 5 دقائق ولا راني عاودت وليت لكم باش تشوفوا برك تيزانه. وقلت لك حبيتي ديري لها العسل ديري لها ولا عندك الشيفه ولا العسل الحر اللي حبيتي بسمو الدراري. قلت لك العسل الحر ما يقدر، كاين اللي ما يحبوش دراري صغار. تقدري ديري لهم بسمو تقدري ديري لهم السكر. وانا بزاف هاد الوصفه هذه نمدها للناس راهم يقولوا لي يعطيك الصحه وخرجت علينا وما وليناش نسعلو كيما كنا وهكذا. انا والله غير ولادي هاد لي بومب غير قال لي حبسيهم. كانت عندي بنتي كل نقولوا كل 15 يوم هكذا كان جور نديها لوبيتال لا يغوصو لي بومب وزيدو يعطيو لي بومب هادو في الدار. دوكا من نهار درت لهم هاد التيزانه وخلاص. هاد اسمه سي فيني هادو مع لي بومب هادو خلاص. انا حبيت برك هاد التجربه ديتها مع ولادي وحبيت نقسمها معكم. جربوها ورجعوا لي بالاخبار. على بالي بلي راح تهنوا من هاد لي بومب هادو والله راح تهنوا منهم.
انا دوكا راهم صافي شحال حبست لهم لي بومب، الحمد لله ما راهمش ياخذوهم. على جلبك شويه قرنفل شويه تيزانه ماشي حاجه. وهكذا ربي ان شاء الله يشفي كاع جميع المسلمين يا رب، ان شاء الله ربي يشفيهم. وراح نزيد لكم ان شاء الله جميع وصفه اللي نستفاد بها انا، ان شاء الله راح نحطها لكم ان شاء الله. هيا السلام عليكم.